ارواحي حبيبتي تشوفي عندي طريقه البطاطا في الفرن رائعة. هيا نوضي حبيبتي وسي الطريقة معايا. كيما راكم تشوفوها البنات هنا راهي تذوب في الفم بالفرماج ما شاء الله، ومكونات بسيطة واقتصادية. روحي تشوفي عندي حبيبتي الطريقة عندي في مأكولات بلادي، وما تبخلونيش ب like واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم اي جديد. وحبيبتي بيوصلك اي جديد يليق تدركي في زر الجرس. ارواحي عندي حبيبتي. كما راكم تشوفوا هنا البنات، هنا راه عندي زوج وصفات. هنا عندي البطاطا الحلوة بغيت نديرها في الكوشة وحدها ما ندير فيها حتى حاجة. وعندي هنايا البنات عندي واحدة ربع حبات على البطاطا متوسطين، ما كبار بزاف ما صغار بزاف. كما راكم تشوفوا هنا البنات، هنا غادي نديرها في الفرن. هنا استغرقت لي الوقت هنا البنات واحد ساعة ونص حتى لساعتين، درتها الصباح بيني بين 10:30 ولا راهي طابت لي وجدت لي. كما راكم تشوفوا البنات هنا عندي واحد زوج حبات تاع البيض والفرماج râpé، وهنا عندي البنات الفرماج مثلثات، وهنا البنات مغرف كبيرة تاع الزبدة مع شوية تاع الثوم، وهنا شوية حب الكحله والملح. كما راكم تشوفوا البنات هنا راني جبت البطاطا نتاعي راهي طايبه ما شاء الله عليها. راني نقطع فيها البنات كيما هكا بالخدمي كيما راكم تشوفوا. والله البنات من الاحسن ديريها في الفرن، خملي ديريها طيب في الماء. كيما راكم تشوفوا البنات هنا عندي واحد مغرف كيما قلت لكم تاع الزبدة بها بالثوم، هنا خلطيها مع بعض مع الثوم باش تطلق ريحه شابه وبنه. هنا البنات راني نملح في البطاطا نتاعي بالملح، وهنا نحط البنات الزبدة كما كنتوا تشوفوا البنات. كل وحده نحط لها مغرف صغيرة نتاع زبدة وهي راهي سخونة البنات تذوب وحدها. البنات سيو هذه الطريقة وان شاء الله تعجب حباباتي. البنات انايا زدت معاها واحد المكونات نتاوعي، زدت معاها البيض، زدت معاها كوجاتني رائعة. البنات هنا هذه الوصفة اقتصادية وان شاء الله تنال اعجابكم. ما تبخلونيش ب like البنات واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم اي جديد. كما كتشوفوا البنات هنا غادي نزيد نحط الفرماج باش تقعد لي البطاطا من الداخل ذايبه. كما راكم تشوفوا راني نحط لها شوية شوية نتاع الفرماج. وهنا البنات نخلط البيض نتاعي. البنات هنا البيض، هنا البنات نقول لكم هنا لا كان عندك بطاطا كبيرة كل وحده ديري فيها حبه بيض صغيرة، ولا ما كانش عندك كيف درتي كيما انا بطاطا متوسطه خلطي زوج حبات تاع البيض كبار، وكل وحده حطي فيها زوج مغارف حتى 3 نتاع البيض. هنا البنات هنا عندي واحد فرماج مثلثات، كل وحده وكيش عندها في الدار فرماج اي نوع. هنا حطيت كل حبه، عفوا هنا كل حبه حطيت فيها نصف فرماجه. البنات هنا تقريبا زوج حبات تاع فرماج قدوني فيه هادو 4 تاع البطاطا. البنات هنا كل وحده راني نحط فيها واحد 3 مغارف نتاع البيض، كل وحده نحط منها شوية شوية البنات. وهنا نزيد شوية نتاع الحب الكحله رشه اختياري، تقدري ما ديريش عادي بصح من احسن نكهة. وهنا غادي نزيد الفرماج نتاعي، كل وحده دير الفرماج اللي بغاته هي. البنات هنا عندي غير فرماج عندي تاع البيتزا راني رابيته، وكل وحده نحط لها شوية شوية كما راكم تشوفوا البنات هنا. ونعاود نولي ندخلها في الفرن ونخرجها معكم البنات رائعة. لما سيتيهاش يا حبيبتي ما درتي والو، سيها حبيبتي ورجعي بلا خبر، وان شاء الله تنال اعجابكم هذه الوصفة وتاكليها بالصحة ولهنا حبيبتي، وتهلي في روحك حبيبتي، وشهيه طيبة.